عليكم بنات، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قناتي كما عودتكم كما متعودين عليها بوصفتها الطبيعيه. اليوم جبت لكم وصفه ممكن ما تخطرش على ولا بال واحد. هذه الوصفه هي لتقشير وبياض الابطين. يعني ولا مرة فكرنا انه الابطين كذلك نقدروا نعملوا لهم تقشير للبشرة. اولا احنا دايما نحوسوا على الرجال كيفاش يبيضوا. لازم يبيضوا الابطين يبيضوا، بصح قبل ما يبيضوا لازم نعملوا لهم تقشير للبشرة. مش التقشير ماشي غير لبشرة الوجه فقط، كل بشرة الجسم نقدروا نعملوا لها تقشير. التقشير ما هو نزع الخلايا الميتة فقط. اذا حتى الابطين كاين اللي تقول لك انا نعمل بصح دائما الابطين تاعي فيهم اسمرار. تحطي خلطه من غير تقشير ما راح تجيب لك ولا نتيجه. مثل بشرة الوجه، قبل ما تحطوا اي قناع لازم تقشير للبشرة اولا وفتح المسامات، وبعد نروحوا نعملوا الماسكات تاعنا. نفس الشيء بالنسبه للابطين. الابطين تاعنا كاين اللي عادي تحكم وصفه وتطبقها عادي وتقول لك لا ما راحليش الاسمرار ما تحصلش على بياض الابطين. لا هذه وصفه جديده ووصفه مجربه صراحه. اولا قبل ما نبداو على بركه الله، ماذا بكم دعموا لي قناتي، وماذا بكم تشاركوني بلايك وتفعيل الجرس، وتخلوا كامل البنات خصوصا تعرفوا البنات اللي تعاني من اسمرار الابطين، خصوصا اللي احنا في فصل الصيف. يعني كاين ناس ما تحبش تحشم، تقول لك لا عندي ابطين يعني ابط اسمر وفيه اسمرار، تحشم وتقول لك لا ما عنديش حل، وجربت كامل الحلول وجربت. لا، اول حاجه الاسمرار منين يجي؟ الاسمرار يجي من الجراثيم اللي تكون. لازم الابطين يتغسلوا كل اليوم. علاش؟ باش ما نخلوش الجراثيم تتكون. هذيك الجراثيم هي اللي تخلي البشره تسمر، وخصوصا اللي يغسل الابط تاعو وما ينشفش. لازم الابطين كي نغسلوهم نشفوهم جيدا كما اي بشره في الجسم. اولا نبداو على بركه الله. مكونات او 3 مكونات بسيطه بصح في هذه الوصفه تاعنا هي عصفورين بحجر. وشنو هي؟ راح نقشروا بشره الابطين وفي نفس الوقت راح نتحصلوا على بياض. نبداو على بركه الله. اولا عندي عصير ليمون اللي هي نصف ليمونه متوسطه الحجم، ما راهيش كبيره ولا صغيره، متوسطه الحجم. عندي ملعقه صغيره ملح عادي اللي هو ملح الطعام، وعندي ملعقه صغيره تاع نشا اللي هي احنا نقولوا مايزينا. شوفوا هاد المايزينا اللي لاحظتوا في الفيديوهات تاعي، المايزينا روعه او النشا روعه، يعطي بياض صراحه. يعني حتى وين تحطوه على بشره الوجه او على اليدين او على اسمرار الركب، او يخلي يعني مكون فعال في تبييض المناطق او في تبييض البشره او في تبييض الجلد. نبداو اولا نضع الملح. اولا ملح الطعام عادي، نضع الملح مع الليمون، نخلط جيدا، وراح نزيد الملعقه هذه صغيره اللي هي تاع النشا، ونخلط كل حاجه مع بعض. بصح الطريقه هنا تبعوا معايا طريقه التحضير كيفاش راح تكون، او طريقه الاستعمال كيفاش راح تكون. ممكن نتوما راح تقولوا انه الخليط ما راهوش متماسك. لا انا الخليط اصلا ما نسحقوش هنا متماسك، ما راهوش عباره عن كريمه. لا، هذا الخليط احنا اصلا راهو فيه ملح وليمون ونشا. اوكي، قبل ما نحطوه على الابطين اول حاجه راح نغسلوا الابطين تاعنا جيدا. نغسلوهم بالماء الدافئ والصابون او اي حاجه، يعني اللي عندها صابون او عندها غسول تاع الجسم او هي حره، المهم يكونوا الابطين نظيفتين او نظيفين. وبعد نشفوه مليح، نشفوا الابط تاعنا مليح. ومن بعد راح نحكموا هذا القناع
سواء بالفرشاة ولا باستعمال الاصابع. نحكموا الوصفة تاعنا راهي عبارة عن ملح وليمون، راح نطبقوها على الابطين. شوفوا يبان معايا بصح رايحين في نفس الوقت نعملوا حركة دائرية. راح نعملوا على الابط تاعنا، يعني ندلك او ندهن الابط تاعنا بحركة دائرية، وما نتقلقوش. نقعدوا بهذه الحركة مدة 5 دقائق، يعني ناخذوا راحتنا، لانه الملح هو اللي يساعد في تقشير البشرة، والليمون في نفس يعني هو كذلك المكون اللي يساعد في التبييض هو والنشا. يعني الملح يقشر، وخصوصا ردوا بالكم انه الليمون كذلك يقضي، والله صدقوني يقضي على البقع الداكنة، يقضي على التجاعيد، يشد البشرة، يقضي على الكلف تاع الوجه، حتى يعني اللي تحب تحطه على الوجه تاعها صراحة. واللي عندها حساسية في الليمون ما تحطش بزاف، يعني عوض تحط نصف ليمونة لا، تحط قطرات، تحط الملح وتحط النشا وتحط فوقه قطرات من الليمون، ما تكترش كيما درت انا. شوفوا معايا مدة 5 دقائق ديروا هاد الحركة دائرية بعقدنا، ما تقلقوش. وبعد نتوقفوا، كي نتوقفوا راح نخلوها كذلك الابط تاعنا، نخلو الخليط على الابط تاعنا. حاولوا تفهموني مليح، نخلوه مدة 5 إلى 10 دقائق أخرى. علاش نخلوه؟ حنا كي عملنا الحركة الدائرية رانا نقوموا بتقشير البشرة، بصح كي نزيدو نخلو الخليط على الابطين تاعنا، يعني رانا نخلو النشا والليمون يعملوا الدور تاعهم اللي هو تبييض البشرة وقضاء على الاسمرار. صدقوني والله النتيجة من اول استعمال. يعني انتم باش تلاحظوا فرق، عملوا ابط واحد تعملوا له وواحد ما تعملولوش، وراح تقارنوا وحدكم، راح تشوفوا وراح تكتبوا لي في التعليقات. صدقوني راح نخليها 5 دقائق اخرى، وهو الكريمه او الخليط على الابطين، ومن بعد نغسلوا نمسحوا اولا اي قطن او اي منشفه، او نمسحوا تاع الابطين جيدا. شوفوا معايا، نقول لكم ما تقولوليش لا نقدروا نقعدوا به معليش ما نغسلوهش، لا، يعني تكتفون مجرد المسح، لا. الليمون كي ينشف على البشره صح ينشف، بصح راح يولي مع الملح راح يولي عباره عن كانه يلصق ببعضه. لا، انتم بعد ما تمسحوا عاودوا اغسلوا الابطين تاعنا بالماء الدافئ فقط، ورشوا شويه ماء ورد على الابطين. صدقوني رائحه ونعومه وبياض ولا اروع. انا نحبكم تجربوها، صدقوني جربوها وما كوش راح تندموا. اني نجيب لكم يعني وصفات سهله لكل بنت، يعني البنت اللي عندها اللي تقدر واللي باستطاعها تشري مكونات، واللي ما تقدرش. كاين ناس ما تقدرش على الكريمات الغاليه، ما تقدرش، بصح صدقوني بوصفات طبيعيه والله احسن 100 مره من الكريمات ولا هاد الامور. جربوها، وان شاء الله تكونوا استفدتوا بالفيديو هذا تاعي. ما حبيتش نطول عليكم بزاف، فيديو خفيف ظريف. ان شاء الله تقدروا يعني جامغي بيان ماذا بيا يعني تشاركوه مع ناس واحد اخرين، مع الناس اللي تعاني من هذه المشاكل. ما تبخلوش عليهم وما تبخلوش عليا بالاشتراك واللايك. وان شاء الله الفيديو هذا يكون استفدتوا منه، وان شاء الله الفيديوهات القادمة. وشكرا.